اهلين حباباتي، كراكم دايرين؟ j'espère تكونوا bien. اليوم راح نشارك معكم روتيني لشهر رمضان، ال ménage. باقي له يومين برك. رمضان كريم، يدخل علينا بالصحة والهنا. هنايا سيقت كامل الديار، نقيت كامل، حكيت الكراسة، الطابله، كلشي نقيتهم، التواقي كامل، شللت الدعوة ونقيتها مع ال vent. راه داير حاله عندنا، الغبرة، الرمله، ما نحكي لكمش. المهم هنايا راح نقيت ال congélateur تاعي، نقيته bien مليح مليح، درت له جافيل، نقيته غاية كما راكم تشوفوا. هاي نمسح فيه، هاني ننشف فيه ونخليه يزيد ينشف غاية، عاد نستف فيه صوالحي. كم تعرفوا خلاص رمضان باقي له غير يومين، وهذه هي انا نوجدوا له، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. voilà، هنا كملت منقيه تاعه، نقيته، وهنا راح نقي les épices تاوعي وراح ندير نعمرهم اللي خاويين، نزيد نعمرهم. هنا حكيتها كامل. هذه هي، انا خلاص كملت نقيت الحالة، راها تشعل كما راكم تشوفوا. voilà، هنا درت حشايه راهي طيب، كملت خلاص كامل، نقيت الكوزينة، c'est bon تهنيت منها. وهنا تاني كذلك la chambre تاني كملتها، خملتها مليح، بدلت شوية ديكور، ما ال chambre كانت في البيت الاخرى بدلت، كنت نبدل الحالة. وهاليك هنا هذه la chambre تاعي كنت نرقد فيها، بدلتها درتها بيت القعاد ونفطروا فيها، يعني بدلت شوية. وان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، هذا مكان، وان شاء الله ربي يتقبل منا صيامنا. هذه هي. هذو الشموع اللي كنت شاركتهم معكم صنعتهم، شوفوا كيفاش يجوا يهبلوا، يجوا شابين بزاف، يعطونا ديكور شباب. وهنا راح ندير تحميمه في الشابة بعد nettoyage، بعد ما كملنا القضيان وكاع نديرو تدويشه شابه. وصحة رمضانكم.